السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي، عارف مشاكرة معكم، juste un message على طلب اللي كلموني الصباح. كاين ناس طلبوني على التليفون اللي غاضهم الحال على الفيديو اللي درتها تاع le 11 هذا تاع الاعتصام اللي دايرينه. juste pour صرح l'essentiel، احتراما لصالح surtout كاين الناس يعني vraiment محترمين طلبوني. l'essentiel انا قلت لكم عارف مشاكرة، انا باش تشوف الناس اللي راهم يديو في les vidéos، يكوبيو فيهم ويديروا ويمونطيو ويخدموا بخدمة شيطانية في العمل. انا هذا الفيديو راح نديرو pour éclaircir les choses للناس. انا اي جزائري ينتقد l'Algérie على عيننا وراسنا وما كان حتى مشكل، y a pas de problème. نحن ضد اي واحد من الخارج، وتعرفوا العقدة نتاعنا وتعرفوا واش كاين فينا وكيفاه نخدموا وكيفاه نديروا باش تجيو انتم توليو عليكم. احنا ما حناش ليبيا ولا لا، ما نهضرش على الشعب الليبي المسكينة اللي هزوا علامات فرنسا وهزوا برنار ان الليبي يتكلم عليهم. احنا جزائريين، اذا كان جزائري يحب ينتقد بلاده على عيننا وراسنا، y a pas de problème. لكن يجيوني انا تاع الخارج ويجوني من كيما جاتنا اخبار من جنسيات اخرى باش ديروا بيهم ال volume، هذه راني ما نقبلهاش. وخاصة الناس اللي يعني حاكمين عليهم بالخيانة العظمى، الناس اللي حابين يشعلوا النار في الجزائر، يحبوا ينتقموا من المسؤولين، استعملوهم مثل الحثالات، يحبوا ينتقموا من المسؤولين هذو، يدخلوا الشعب في النص كيما مدار يرجعونا سلعة كيما نقولها دائما. وتحبوا ديروا كيما كريم مولاي الخبيث الزنديق في انجلترا مثل الحثالة عايش تم ب 400 اورو في الجبال، على بالك محقور ما يقدرش حتى يتحرك، حياته راحت هباء ونادم نادم نادم ندمه كبيرة malgré ما يقدرش يقولها. ايه يا كريم نادم لانك بعتي روحك للشيطان واستعملوك ثلاثة ولا اربع مرات رماوك لسلة المهملات وقعدتي كي كلب تنابح. Bon bref، ما اعطيكش وقت كبير من وقتي، راح نجاوب على الناس المخلصين اللي طلبوني، المحترمين اللي طلبوني على الهاتف وقالوا لي غاضهم الحال. خاوتي، إلا تفهموا كلامي وما تمنوش واش يهضروا الناس، لانه كاين الناس دير des faux profils. انا هذا الفيديو انا عارف مشاكل، اي جزائري يحب يعتصم ينتقد الجزائر ينتقد، لكن ما نحبش اي واحد من الخارج ولا واحد خبيث ولا اللي باع روح من الشيطان يجي انا ي critique mon pays، d'accord؟ وما نحبش بلادي تعاود تولي لسنوات التسعينات، لاننا دفعنا ثمن غالي جدا، 300 الف قتيل في الجزائر، وانا فقدت اصدقاء وفقدت ما تقدروش تصوروا، لانه دائما الشعب المسكين هو من يدفع الثمن غالي، d'accord؟ مالا واش نقول لكم؟ اعطيوني الحل، اعطيوني الحل اللي ما يدفعش فيه الشعب الثمن، اللي ما يكونش الشعب هو اللي يدفع الثمن. اقسم بالله انا نجي معك، لانه المسؤولين اللي تهضروا عليهم والناس اللي تهضروا عليهم يهز كابتو ويعطيها les millions d'euros عنده برا. بصح c'est qui؟ شكون اللي يخلص الفاتورة؟ دائما دائما الشعب هو من يدفع الثمن، d'accord؟ مالا واش نقول لكم خاوتي؟ ما تزيدوش تعقبوا عليهم، واحد ما يعقبها عليهم. على بالنا بلا كاين الناس بنيتهم صحاب، عندكم حذاري، كاين خبثاء بيناتكم اللي عندهم نوايا اخرى، d'accord؟ ورانا جايين وكل شيء محكم. راني بعيد، الناس اللي جايين معايا تاع الجالية الجزائرية راح نخليهم بعاد، ورانا نشوفوا معاكم جنسيات اخرى، نشوفوا برنامج ليبي تولي حاجة واحدة اخرى، نشوفوا جزائريين يهضروا y a pas de problème، على عيننا وراسنا، d'accord؟ يا ربي ما يجيش معكم برنامج ليبي وما يجيوش الخارج يهضروا معاكم، y a pas de souci، critiquez واهضروا من الغدوه حرام، تنتقد في بلادك مش مشكل، surtout سلمية. لكن تولي علينا احنا واحد هاكم على بالكم شكون ولا تاع الخيانة العظمى، هاكم على بالكم la suite كيفاش. ومصر حياتي نهديها لبلادي، d'accord؟ هيا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعارف مشاكرة، وأجدد وأقول وأندد، حذاري من الجنسيات الأخرى اللي راح تجيبوها معاكم، حذاري. جزائريين مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عارف مشاكرة ودائما قول الحق، الحقيقة وضم الحق. السلام عليكم. السلام عليكم خاوتي، عارف مشاكرة. اليوم شوية c'est exceptionnel car ما حبيتش نعلن على هذيك اللي داروها تاع le 11 جونفي. هنايا راني je suis راني متواجد في باريس. داروا تاع جماعة راجاد وجماعتك ما على بالكم BHL، Bernard Lévy، باش يديروا يوم 11 وقفة اعتصامية قدام يعني l'ambassade تاع الجزائر في باريس. لقد اعلنا الجالية الجزائرية لهنايا، باباه الحلوف اللي يجي نحيولو جدو، جدو نحيوهولو في فرنسا. يا اخي هيك في فرنسا، ما تقولوش في الجزائر تسمى الدولة ولا في فرنسا. لقد اتصلنا بكل العالم تاعنا لهنايا، ونهار اللي ربعه الا كنتم رجال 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 يا جماعة رشاد ويا جماعة برنامج الليفي، الا راكم رجال نتلاقاو قدام l'ambassade le 11 ونشوفوا شكون الراجل ونشوفوا شكون اللي خاف وشكون اللي يهرب كي المراة. اقسم بالله حرب نعتولكم وش هو les Algériens. وراي جاتنا اخبار عليكم يا جماعة اللي جايين مع برنامج ليفي باللي راكم جايبين معاكم من جنسيات اخرين وتحبوا تفوتوهم comme des يا ولاتي، فوتوهم comme des Algériens، d'accord؟ شغل باش ديروا ال volume. حنا راح نجيو في 100، ما نجيوش، كاين الالاف حابين يجيو، راح نجيو غير في 100، 100 واحد. والله العظيم اللي عنده les moustaches نحفوهم له، واللي عنده كاشي رجله هاو على بالكم نديروها له، ونعطوكم c'est quoi les Algériens en France، ونبولو فيكم ونبولو في la France نتاعكم اللي راهي تعاون فيكم، ونبولو في اللي تحبوا partout. On est 4 millions en France، والجاليه الجزائرية كاملة راهي معانا، d'accord؟ سونسيبيليزينا واليامات هذم كاملة sur le terrain. وهذه تاكلكم يا خداعين يا خوانا. وتحيا الجزائر رغم انفكم. نحن لسنا مع النظام ولا مع هذا ولا هذا، نحن مع الجزائر وتحيا الجزائر رغم انوفكم. وان شاء الله نهار اللي ربع نعتو لكم c'est quoi les Algériens. السلام عليكم. وخاوتي اللي تفاهمنا كاع، نهار اللي ربعاكم على بالكم واش راح نصراو لهم هذوما الكلاب. السلام عليكم. اعلنا الجالية الجزائرية لهنايا، باباه الحلوف اللي يجي نحيولو جدو، جدو نحيوهولو في فرنسا. يا اخي هيك في فرنسا، ما تقولوش في الجزائر تسمى الدولة ولا في فرنسا. لقد اتصلنا بكل العالم تاعنا لهنايا، ونهار اللي ربعه الا كنتم رجال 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 يا جماعة رشاد ويا جماعة برنامج الليفي، الا راكم رجال نتلاقاو قدام l'ambassade le 11 ونشوفوا شكون الراجل ونشوفوا شكون اللي خاف وشكون اللي يهرب كي المراة. اقسم بالله حرب نعتولكم. الجالية الجزائرية لهنايا، باباه الحلوف اللي يجي نحيولو جدو، جدو نحيوه له في فرنسا. يا اخي هيك في فرنسا، ما تقولوش في الجزائر تسمى الدولة ولا في فرنسا. لقد اتصلنا بكل العالم تاعنا هنايا، ونهار اللي ربعه الا كنتم رجال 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 يا جماعة.